السلام عليكم أحبائي وأصدقائي متابعي قناة راجح إسهيلي لتعليم الفوركس. أتمنى أن تكونوا جميعا بخير. في هذا الفيديو سنتناول موضوعا شديد الأهمية، وهو يعد مصيريا بالنسبة لأي ترادر، أي تاجر أو مضارب في البورصة. أنا شخصيا أعتبره أول وأهم مفتاح للعبور إلى ضفة النجاح، ليس فقط في عالم الفوركس بل وفي المضاربة بصفة عامة. عزيزي المشاهد، إذا تابعتني إلى نهاية الفيديو ستتمكن من التعرف على كيفية تصرف السوق، وكيفية تعامل المحترفين مع سلوكيات سوق المختلفة، وتستفيد مما تعلمته لتنمية قدراتك في المتاجرة بالبورصة، والنجاة من أخطر المآزق التي يقع فيها أغلب المبتدئون. فلنبدأ. حين نقتحم مجال الفوركس نجد أنفسنا محاطين بالكثير جدا من المعلومات، من مدونات، مواقع، منتديات، وكتب. على سبيل المثال تضم موسوعة كولباي المؤشرات الفنية للسوق Technical Market Indicators 834 صفحة و127 إنديكيتور. هذا إذا ذكرنا الكلاسيكي منها فقط. ضف إلى ذلك العديد من المقولات الشهيرة مثل الاتجاه هو صديقك. Trend is your friend. السؤال الذي يطرح نفسه صديقي المشاهد: هل تساعدنا كل هذه المعلومات والمؤشرات على اتخاذ القرار الصائب في مواجهة وضعية معينة بالسوق؟ للإجابة على السؤال فلنحلل الوضعية التالية. هذا رسم بياني يومي لليورو دولار بتاريخ 12 من يناير 2012. لاحظ الاتجاه الهبوطي لسعر اليورو مقابل الدولار. كما يبدو واضحا من خلال الرسم أن هذه النزعة قوية. من ناحية أخرى، انظر إلى الخبر السيء بالنسبة لمنطقة اليورو الذي نشرته البي بي سي نيوز بتاريخ 13 من يناير 2012، والمتعلق بتخفيض التقييم الائتماني لفرنسا. إذن ما رأيك أمام هذا الوضع؟ هل نقوم بشراء اليورو أو نبيعه؟ عزيزي المشاهد، هذا ما حصل انطلاقا من تاريخ 13 من يناير 2012. لقد ارتفع اليورو فجأة. أتعلم لماذا؟ أنه نتيجة تدخل اللاعبين الكبار من بنوك عالمية، صناديق تحوت، وكبار التريدرز. لقد ظهر المحترفون في الصورة، فقد كانوا متأكدين من أن الأغلبية ستبيع في تلك الفترة، لذلك قاموا بعكس ما فعله أغلب المضاربون. لقد اشتروا جميع الكميات المعروضة للبيع. احذر بكم، طبعا بأبخس الأسعار. إذن لم تساعدنا المؤشرات الفنية ولا الأنباء على اتخاذ القرار الصائب، بل بالعكس قامت بدفعنا إلى الاتجاه الخطأ وتوريطنا في وضعية لا يحمد عقباها. أيها المشاهد، هنيئا لك، فقد وصلت إلى أهم جزء في الفيديو. أرجوك أن تركز ذهنك معي وألا تنسى أبدا ما سأقوله لك. إن التعويل على المؤشرات الفنية ومتابعة الأخبار لاتخاذ القرارات المتعلقة بالبيع والشراء في البورصة لا هي السبب في فشل أكثر من 90% من المضاربين في تحقيق أرباح مجزية وثابتة. إذا أردت أن تنتمي إلى نخبة الناجحين، فعليك أن تفهم آلية سلوك السوق، أو بعبارة أخرى، الآلية التي تجعل السوق يتحرك هبوطا، ارتفاعا، أو أن لا يغادر نطاقا سعريا معينا. عندها سوف تبدأ بالتصرف مثل المحترفين الذين ذكرتهم في وضعية اليورو مقابل الدولار.